برحب بحضراتكم في موضوع ما هو الريفت والموضوعات المتعلقة به مثل الأوتوكاد والBIM. أولا، ما هو ريفت؟ هو برنامج لعمل نموذج مجسم ثلاثي الأبعاد من خلال معلومات المبنى، وبيستخدمه المهندسين والمصممين والمقاولين. ولهذا في 3 موديولز من ريفت: معماري وريفت إنشائي وريفت اسمه سيستم. والمقصود من سيستم هو ال MEP، وال MEP هو اختصار Mechanical Electrical Plumbing. في اختصار، برنامج ريفت بيصمم ويجسم مكونات المشروع في 3 أبعاد. ننتقل لأول موضوع متعلق بريفت وهو برنامج اوتوكاد. ما هو اوتوكاد؟ اوتوكاد برنامج لرسم المشروع. رسم المشروع يعني درافتنج. طيب، يعني ايه درافتنج؟ درافتنج يعني اوتوكاد لا يستطيع انه يتعرف على الخطين دولت باعتبارهم مثلا حائط، في حين انه في ريفت البرنامج قادر يتعرف على الخطين دولت باعتبارهم حائط، وده معنى الموديلنج، وده عكس معنى الدرافتنج. الشيء الجميل ان ريفت ممكن نعمله اكسبورت لاوتوكاد، والاوتوكاد ممكن نعمله امبورت لريفت، ولكن في عدد من المميزات غير موجودة في الاوتوكاد وموجودة في الريفت. على سبيل المثال، الحصول على جداول حصر كميات وتكاليف المشروع مباشرة من النموذج، وأيضا يقدر ريفت إنه يعمل تنسيق أو coordination بين الرسومات المعمارية والإنشائية والكهربائية والميكانيكية، وبالتالي يقدر ريفت مثلا يكتشف مرور ماسورة صرف في عنصر إنشائي زي الأعمدة. علاوة على ذلك، أمر فيزنج في ريفت يستخدم في إدارة وقت المشروع. في النهاية، الBIM الموضوع الرئيسي المرتبط دايما بريفت هو BIM أو BIM. BIM هو اختصار Building Information Modeling، هي عملية أو طريقة تستند إلى نموذج ثلاثي الأبعاد. الطريقة دي أو العملية دي بتستخدم لتصميم وتخطيط وتنفيذ وإدارة المشاريع بكفاءة عالية. واحد من أهم البرامج المستخدمة في الBIM هو الريفت، ولكنه ليس البرنامج الوحيد الذي يستطيع أن يجسم المشروع. برجاء الانتباه إنه BIM هي طريقة أو عملية، ولكن ريفت هو برنامج يستخدم للاستفادة من العملية دي أو الطريقة دي. شكرا، وإلى اللقاء في فيديو رقم 2، فكرة عامة عن شكل برنامج الريفت.